Voilà, donc غادي نكملوا le réseau. Alors كنا شفنا le réseau rectangulaire, يعني ce qui fait qu'on crée plusieurs éléments, on garde la distance entre eux. Donc هذا هو le réseau rectangulaire. Alors غادي نشوفوا كيفاش غادي نزيدوا ونديروا ريبيتيسيون باش نفهموها مزيان. دونك هنا كندير كما قلت لو ريزو. فوالا. ابخي كندير ان سو كليك على لو ميور هو الاول puis كندير اونتري. الوغ هنا اش كيعطيني اللوجيسيال ريفيت كيعطيني في لا باليت او بيان لا بار دو كونترول لي نومبر ديال لي زيليمون شحال غادي ندير. مثلا غادي ندير 5. الوغ ملي كندير 5 دونك هنا ريفيت ا droite اش كيعطيني سوا كيعطيني ديبلاسي فيغ لا دوزيام او بيان فيغ لا ديرنيير. مثلا بغيت ندير فيغ لا دوزيام كيفاش غادي ندير؟ دونك كنكوشي على لا دوزيام وكناخذ ليليمون من هاد لا بارتي هادي فيغ ايسي وكان بيان سور كندير واحد لو ديكالاج بار لا ديستانس. كنجي هنا كندير 0.6 مثلا كندير اونتري. فوالا دونك لوجيسيال ريفيت اش كيدير il garde la distance de 0.6 وكيكري ليا 5 éléments. دونك هذه بالنسبه لي سي لوبيراسيون فيغ لا دوزيام. يعني اذا خديت هذا الاول ودرت لي ريزو لا دوزيام يعني هاد لا ديستانس اللي دايره هنا غادي يكريها في لي زوطخ. اذا هذه هي لوبيراسيون ديال لا دوزيام يعني كيحافظ على هاد لا ديستانس ديال لا دوزيام. باغ كونطخ لوطر مثلا اللي هي لا ديرنيير يعني شنو كيدير فيها؟ اذا لا سيليكسيون مثلا على هاد لو ميور هذا ودرت ليه لو ريزو وجيت اوتوماتيكمون هدرت 5 اليمون وخديت لوبسيون ديرنيير اش غادي يدير؟ ريفيت غادي ياخذ اونتر لو ديبي اي لا فان وغادي يكري لي دوطخ يعني اونتر لا لين اللي هو لو مور برومي مع لو مور ديرني. دونك بيناتهم كيزيد ليا 3 مور يعني سكي في هنا اللي كتسمى لوبيراسيون ديرني يعني اونتر لو مور الاول مع لو مور الثاني كيعطيني هنايا 2 وكيزيد ليا لي 3 on garde bien sûr la distance entre eux. إذا هنا في الريبيتيسيون بيان في لو ريزو سوا كندير لا دوزيام سوا كندير ديرني. إذا على حساب فاش مرتاح فيها انت. إذا هنا بالنسبة ليا هادي سي لو ريزو كنسميوها لو ريزو ريكتونغولار. ايماجيني مثلا عندنا مثلا كنجيو هنا كنديرو اركيتكتور كومبوزون كنديرو شارجي لا فامي كنمشيو نقلبو هنايا علاش على مثلا على اون طابل كنمشيو هنايا بيان سور بيبليوتيك دو بيم بوي كنمشيو نقلبو هنايا بيان سور على فرانس نتوما تقلبو على دوسي فرانس هو اللي كتلقاو فيه بيبليوتيك ديالكم. كتمشي تقلبو على دوسيي موبيليي كتكليكو على ام موبيليي ناخدو مثلا هنايا اون طابل فوالا دوسي طابل ناخدو مثلا كاين طابل باز بحال دابا هادي ناخدوها نديرو لها ان سول كليك نجيو هنا مثلا نحطها فوالا فوالا بوي هنا غادي ندير غادي ناخد هاد لا طابل هادي وندير لها دوبليكي ندير ناخد كوبيي لوبيراسيون كوبيي نهزها من هنا ونحطها هنا فوالا هاهو دار ليا اون كوبي. بغيت مثلا هاد لا طابل يدور اون سيركولار بارابور هاد لاكس هذا نعتبر هاد لا طابل هي لاكس ديالي. اذا شنو خصني ندير دابا؟ خصني نسيليكسيوني على لا طابل ديالي وندير لها حتى هي ريبيتيسيون سيركولار ماشي بحال اللي شفنا هادي سي ريبيتيسيون ريكتونغولار اما هادي ريبيتيسيون سيركولار يعني كيدور على لاكس ديالو اون 360 بيان سور في الدوغري ديالو. دونك كيفاش خصني ندير؟ غادي نسيليكسيوني على لا طابل هي الاولى وكنمشي ندير هنا لو ريزو. اش كنلاحظ هنايا اش كاين عندي هنايا لينيير هي اللي شفناها ريكتونغولار وكاين دوطر اللي هي الغاديال او لا سيركولار يعني هذه كنكليكيو عليها هي الاولى. بوي انا كنعطيه شحال من ليليمون بغيت ندير مثلا غادي ندير 3 اليمون كندير اونتري سي بون. ابخي هنا كيعطيني كوا كيعطيني هنايا سوا غادي نديرو في ديرنيير سوا غنديرو في لا دوزيام. ناخد مثلا دوزيام
كناخذ لنا لا دوزيام كندير لنا 4 éléments لا دوزيام puis كناخذ لو lieu بالنسبه ليا هو لو سونتر دو روتاسيون هو لاكس كناخذ لو lieu وكنجي انا كنقول لي هذا هو لو سيركل ديالي وكناخذ ليليمون وكندور كوم سيسي هاكا وكنكليك فوالا هذا شحال كيعطيك entre début et fin مثلا 4 éléments ديال مثلا 6 éléments مثلا فوالا او كيكري ليا 6 éléments c'est bon donc il y a la répétition ou bien le réseau circulaire ou bien le réseau radial يعني كيدور على un axe donc voilà donc c'est l'opération اللي كنلقاوها ديما في الموديفي à partir de réseau لان في لو ريزو كنرد البال مزيان ملي كنكليكي على ليليمون كندير اونتري كنرد البال اين ريزو باغي واش لينيير او بيان راديال لينيير كما قلنا هو ريكتونغولار كيتبازا بارابور اوريزونتال او بيان فيرتيكال باغ كونطخ الراديال هو كيتبازا على لاكس وكيدير اون tournée. Voilà, donc ça c'est pour le réseau. Bien.